البنات، جيماجينكم كتفرجوا في الفيديو كوم دابيتود مع 7 الصباح. راكم متبعين معايا هاد السيمانه كامله اون فيديو بار جور مع 7 الصباح. المهم جينا اليوم باش نهضروا على 17 حاجه عرفتها ونفعتني في 2017. باقي ما عرفتش كيفاش غنسمي الفيديو واش بغيت ندير في العنوان ايتو. كاين اون غرو سي 17 حاجه. نبداو بالحاجه الاولى. اول حاجه هي لا تانتور نوار للحوايج. ان فيت لا تانتور نوار او لا تانتور بلونش واحد الساشي ديال الصباغه كتشريه الا كانوا عندك حوايج كحلين وبداو كيبهاتوا، كتشري داك الساشي كتجمعي كاع الحوايج الكحلين اللي عندك اللي بداو كيبهاتوا، كديرهم في ماكينه الصابون، كتخليهم يدوروا كيوليو كحلين ناصحين. وإلا كانوا عندك حوايج بيضين وبداو كيصفاروا نفس الحاجه عاوتاني. نقدر ندير لكم تصويرتو هنايا ولا هنايا ولا فشي بلاصه. كديري داك الساشي، كديري ماشين ديال الحوايج البيضين اللي بداو كيصفاروا، كتكبيه هو في بلاصه التيد، في البلاصه اللي كديري فيها دابيتود التيد ديال لا ماشين لافي وصافي، وكيوليو الحوايج كيرجعوا بيضين بحال عاد شريتيهم. الحاجه اللي كتكون خالعك في الاول هي واش لا ماشين غتخسر ليك، واش غتبقى لك كحوليه في لا ماشين بلا تانتور نوار ايتو. ما كيبقى والو البنات. كتلونسي لا ماشين نورمالمون فاش كدير الغاساج راه كيمشي داكشي كامل، ما كتبقى حتى شي حاجه والحوايج كيخرجوا. كاين ثاني حاجه ما عندها حتى علاقه بالاولى. هاد المره هادي سي ان ليفر، لو ليفر سميتو لو بير ريش اي لو بير بوفر. ان فيت لو ليفر كيهضر على واحد السيد اللي عنده اب حقيقي ديالو اللي هو il est pauvre, il est pas tellement pauvre ولكن il est pauvre quand même. عنده واحد الاب واحد اخر روحي اللي هو غيش. وكيفاش هذاك الاب اللي pauvre كيعلم ولدو كيفاش يكون داكشي، كيعلم ليه ما يمكنش يخليه يكون اكثر من يكون يولي فريمون ان جو غيش، حيت داكشي كيعلمو خصو يقرا، خصو يشد لي ديبلوم، خصو يدير هادي، خصو يدير هادي. وهذا الشيء ماشي هو اللي كيخليك تولي غيش ان جور. شي نهار من الايام القرايه مهمه ولكن ماشي اللي غتخليك تولي غيش. ولو غيش كيعلمو بلا راه واخا ما تكونش كتعرف الكونطابيليتي راه غتجيب شي واحد كيعرف الكونطابيليتي وغيديرها في بلاصتك، كيعلمو داكشي اللي غيخليه يولي غيش. المهم هذا الكتاب هذا مهم بزاف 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 لينا كاملين، حيت كيوريك كومون سو ديباسي في الحياه وكيفاش نبدلوا العقليات ديالنا. راكم عارفين معناتها تغيير العقليات. نبدلوا العقليات ديالنا ونبداو نفكروا كوم دي غيش ونزيدوا لقدام، وما نديروش الحوايج اللي غير شفنا الناس كيديروهم وداروهم، حيت ماشي ضروري داكشي اللي كيصدق. وهذا لو ليفر مهم بزاف حتى الناس اللي باغيين يكونوا دي زوتو اونتربرونور اولا اللي باغيين يحلوا لي زونتربريز ديالهم اولا. المهم انا جو لي بوكو دو ليفر دون سو سونس، وهذا جو فو لو ريكوموند. الا كنتو تقراو ان ليفر في 2018 جو فو ريكوموند. ثالث حاجه بلوتو هي واحد السلسله سميتها ماد مان. اون سيري جينيال كتهضر على لا في اون انتربريز حقيقه. الا كنتو سورتو كتانتريساو بالماركتينغ ولا بلا بوبليسيتي ولا بشي حاجه هكذا تعجبكم بزاف. ولكن اللي عجبني فيها اكثر اللي بلوتو شوكاني فيها هي لا سيري كتهضر على لي زاني 1960 وكيفاش كانوا العيالات على ليبوك في لي ايتازوني في 1960 شويه دينيغري اي تو. العيالات 1960 دايرين بحال العيالات دابا في المغرب. في المغرب باقيين كنعيشوا بحال هذيك لا سيتوياسيون، وهذا الشيء اللي خلاني فريمون كنتفرج في لا فيديو بواحد لا تريستيس. ان فيت الا كنتي مره وكتفرجي في هذيك لا فيديو غدرك حيت فيها بزاف ديال السكسيزم، وغدرك سورتو حيت غتحسي بلا هما بعدوا بزاف على داكشي ولكن حنا باقيين فيه، وبلا حتى الدين ديالنا ما دايرش بحال ما هكذاك. دوكو حنا خصنا فريمون نديرو كلشي باش نخرجوا من هادشي. سينو السلسله كامله كدور على واحد السيد اللي ما قراش ولكن ولات عنده اونتربريز ولا لاباس عليه. ان فيت سي اون سكسيس ستوري غروسو مودو سي سا. وعاوتاني سا كونفيرم نفس اللي غيخليها لكم الكتاب. الا كنتم مهتمين بهاد المواضيع كنصحكم بالسلسله، وغزاله كتحمق فيها لي زيستوار دامور بزاف صافيكم ما غاديش تملوا. هاد المره سي اون شين، سي لا شين ديال واحد البنت سميتها لينا سيتوياسيون. لينا واحد البنت اللي كل حيويه كل حياه كل واو فريمون كنتفرج فيها مع الصباح، كتعطيني بزاف ديال الطاقه ايجابيه. الفرحه. هي عندها غير 19 سي اون الجيريان اللي عايشه في فرنسا، دوكو سي اون فرونسيز ولكن اوريجين الجيريان، ماشي كشعرها بوكلي ايتو وكلها حياه. وكتهضر لا شين ديالها كتهضر على لا مود غزي ولا في لا مود. انا نتبعها حتى في انستغرام، كنصحكم بهذا الشيء. حاجه اخرى هي واحد ليميسيون هضرت عليها ديجا في اون اوتر
الفيديو ديالي ريزولوسيون 2018 وداكشي اللي درت لكم فيها لو بيلون اللي عجبتكم بزاف. غنخليها لكم في لو بوتي البنات اللي ما تفرجوش فيها. ليميسيون سميتها كيدير مع المصروف. البنات اللي كيتفرجوا في لاشين ديالي عارفين بانني في 2018 قررت انني نجري مزيان الميزانيه ديال الدار ونحقق بزاف ديال الاهداف ديالي. وهاد ليميسيون هادي اون فيت كتبدا في غاديو اسود مع 6 غزاله كتخليك على الاقل ما تبعتيش داكشي اللي قال لو كوتش. كتسمع الناس حتى هما عندهم بزاف ديال لي اكسبيريونس. كتشوف واحد عنده 3000 درهم كيفاش يتضارب معاها وكيدير لي بارن اي تو، كتقول شوف نتايا ممكن تكون كتشد احسن منه 3 المرات 4 المرات 5 المرات وما كديرش داك لي بارن اللي كيدير يلا اللي جابها الشهر كيديها. دوكو سي اون سورس دو موتيفاسيون بور مو. كنتصنت لها تقريبا كل نهار مع 6 فاش كنخرج من الخدمه وكنكون في الخدمه. الحاجه اللي من بعد هي سو ريفيتو. انا من قبل كنت دائما كنفيق في الوقت النيشان اللي غيقدني خصني نجري من هنا نجري من هنا. دابا وليت انني كنهبط ولدي للمدرسه برافو اخيرا ديكو خصني نفيق نصوب ليه الفطور نقاد له حالته. كنبغي نبقى بشويه عليا نتفرج ندير اليوغا. كتحس براسك اون فيت كتحس بالنهار طويل ودرتي فيه بزاف د الاشياء وفي الاخر النهار كتفرح حيت كتشوف راسك شنو درتي في النهار. دوكو قولوا مع راسكم ديروا الغيفاي ياك وفاش يصوني في اول مره فيقي. ما تسنيش يصوني ثاني مره ما تسنيش يصوني ثالث مره. قولي هذا هو اول نجاح ليا في النهار انه غادي غير يصوني. هكذا انا جو فونكسيون. كنقول الا صونا وطفيتو حتى المره الاخرى سا نيشيك ديجا خسرت في هذا النهار. دونك خاصني نتحدى راسي يصوني الغيفاي نفيق نوض ندير داكشي كامل اللي خاصني ندير باش النهار يكون طويل وباش ما تضيعش حياتنا. اكتشاف اخر اكتشفته في 2017 غتكونوا الا كنتو متبعيني عارفين بانني دائما كنديبلاصا اون كاريم. بون دائما كنديبلاصا اون ترامواي مي فاش ما كنديبلاصاش اون ترامواي كنديبلاصا اون كاريم. سي اون ابليكاسيون بحال اوبر اللي كنتو كتعرفوا اوبر. كتانستالي لابليكاسيون كتجي لوكاليزاي كتجي عندك لا فواتور حتى لعندك. سي توب سي كول. نقدر ندير لكم الا ما كانش عندكم ديجا لابليكاسيون ندير لكم ان كود ديالي d'invitation في لا بار دانفو باش فاش تيليشارجيو لابليكاسيون ديجا كيعطيوكم واحد لا غوميز ما عقلتش شحال حيت جددتو من انيال دو باريناج حتى انا كيعطوني غوميز على لا بروشين كورس ديالي. المهم نخلي لكم لو كود في لا بار دانفو البنات اللي باغيين تيليشارجيو لابليكاسيون. في الاول كنت كنمشي في اوبر مي كان كيطرى لي بزاف المشاكل. دي فوا كنبقى نتسنى 20 دقيقه باش يجي وما كيجيش وانا مع ساكنه بعيد على الحضاره ما كاينش طاكسيات. خصني ضروري يا اما اوبر يا اما كريم يا اما نهبط للترامواي. ما عنديش شي حل اخر يا اما نمشي بالطوموبيل وهادشي خصني ندير في الحقيقه. دونك اوبر حيدتها وخليت كريم. فيف كريم اشتاغ كريم اشتاغ توس. عندنا ان سيت او اون ابليكاسيون سا ديبون كيفاش نتوما غتاخدوها سميتو شوروم بريفي .ma. هذا لو سيت سي ان سيت فرونسي كنعرفو حيت كنت خدامه فيه من قبل في لا فيرسيون فرونسيز. من بعد ملي تاصلوا في المغرب قلت اليلويا. Non mais vraiment c'est génial. En fait le principe de le site c'est des ventes privées qui يجيبوا les marques غير les marques وكي ديستوكيوهم كيجيبوا لي فان سيري ديال لي مارك كي ديستوكيوهم في لو سيت. دوكو كل نهار كيجيو دي فونت جدادين. انا المره فاش في الدخول المدرسي كسيت ولدي غير من تماكين فريمون شويه د الفلوس شريت جوج صبابط جوج تريكويات جوج من الحاجه بحال العروسات وفريمون شويه د الفلوس كيقدوك خصوصا في الحوايج ديال الدراري. سي اون ابليكاسيون جينيال ومره كيصيفطوا لي لي كود برومو اي تو ومره كنبارطاجيهم معاكم سور سناب شات. داكشي علاش خصكم تبعوني في سناب شات. ابليكاسيون وحده اخرى هي دولينغو. اون فيت سي اون ابليكاسيون اللي كتعاونني باش نتعلم لونغلي سورتو لونغلي. هي كتعلم كاع لي لونغ مي انا كنتعلم فيها لونغلي. سهله وبسيطه وكتخدم واخا ما تكونش الكونيكسيون. دوكو كنكون غادا في الترامواي وكندوز في الكور وكندوز في لي تيست اي تو ودايره بحال الضحك بحال اللعب. كنصحكم بها بزاف البنات. كنصحكم بها بزاف ابليكاسيون غزاله كتحمق. البنات اللي كيقولوا لي كيفاش تعلمتي الفرونسي انستاليو لابليكاسيون. دابا ندير لكم لا فيديو ديال كيفاش تعلمت الفرونسي ميم سي جي با دي سكري دو اوف. انستاليو ديولينغو بروشين ديال بنجي هشام. سي ان فيت جاي مغربي اللي كيدير داكشي الفيتنس. اون فيت هو كيدير داكشي الفيتنس للرجال خصوصا ولكن انا كيموتيفيني خصوصا انا هو الواحد اللي كيدير ان كونتوني بالعربيه اللي كيعجبني بالدارجه اللي كيعجبني. دوكو كنتفرج فيه سي اون غروس سورس دو موتيفاسيون بور مو باش ناكل داكشي اكيليبري ناكل بروتيني ناكل وندير سبور وداكشي
حاجه اخرى اللي اكتشفتها واللي ماشي يلا اكتشفتها مي واعره بزاف، ولكن هذا العام فريمون تفوكاليزيت عليها، دائما كنديرها ما كتخواش من عندي، هي زيت ارغان البنات. زيت ارغان فريمون حتى البنات اللي فيهم لي فيرجيتور اللي يلاه خرجوا فيهم لي فيرجيتور حمرين، عرفتي راه كنت كنديرها ملي كتخرج فيا اون فيرجيتور فاش كنت حامله، اون فوا كديريها فريمون كتقيس ابليكات كتمشي لا فيرجيتور، خصها غير تكون باقا حمراء ما تكونش بياضت كتمشي لا فيرجيتور. سينو كنديرها لوجهي في كريم دو سوار، كندير شوي كي كنديرها لشعري بور روتوشي، كنديرها ويل دو بان للشعر قبل ما نغسلو، كنستعملها في كل حاجه اخرى اللي اكتشفتها في 2017 وهي درت البوتوكس لشعري. البنات اللي ما عارفينش ما كنتش شككت مزيان، درت البوتوكس لشعري سما سوفي لا لايف والله فريمون. واخا ماشي ولا عندي الشعر الحرير دابا بدا كيتيستومبا فريمون، ولكن فريمون مابقاش محتاجه ضروري نمشي ندير بروشينغ دارو، انا كيجيني العكز نمشي عند كوافوره، خصوصا ما حدايا كوافوره قريبه ليا هنايا، خاصني نمشي نضرب واحد الجبده. دوكو ملي درت البوتوكس فريمون تهنيت ولا اون فوا يتيستومبا نمشي عاوتاني نغوتوشي اشاك فوا غنبقى نديرو نمشي نغوتوشي نمشي نغوتوشي سي توجور اون اوتر شين اوليفيي رولو. هاد السيت كيهضر على النجاح في الحياه، على كيفاش هويا بلوغر كيسافر في العالم كامل. ان فيت il me motive beaucoup، حتى هو ما قراش il a écrit واحد ليفر سميتو tout le monde n'a pas eu la chance de rater ses études، و il part du principe ان لي زيتود ماشي هما كلشي في الحياه، وانك تقدر تنجح واخا ما تقراش، وانك مزيان تقرا ولكن راه تقدر تنجح واخا ما دير والو في القرايه، وانك خاصك غير تمشي بليسبري ديال موا جو بو فير كيكو شوز. وكل نهار مع الصباح كنحاول نتفرج فيه الا خرج شي فيديو جديده كل نهار. تاتا اي قمشتني. المهم هاد الحاجه الاخرى هي ورقه وستيلو. المهم محطوطش حدايا هنايا ستيلو من فريمون البنات سا مو سوف. كندير في النهار شنو خاصني ندير، كنبقى نكوشي شنو داكشي درت، وفي الاخر ملي كتشوف راسك كوشيتي كاع لا تو دو ليست ديالك فريمون كتحس براسك مزيان مرتاح ايتو، كتحس بلا النهار ما ضاعش منك عاوتاني. فريمون ورقه وستيلو كتعاونك في كلشي، كدير لا ليست ديال لي زاشا ديالك باش ما تشريش شي حاجه اكثر من داكشي خاصك تشري، باش فاش تمشي تشري داكشي اللي فريمون خاصك، ما تشريش شي حاجه اللي غير حيت في جباتك. ورقه وستيلو سا سوفلي. سي مون ديميناجمون والكارتيي اللي سكنت فيه حتى هي حاجه اكتشفتها في 2017. ان فيت خاصنا ما نبقاوش نغوبوسيو الحوايج. ان فيت انا دائما كنت باغا نتحول من ديك البلاصه اللي كنت كنسكن فيها وكنقول اليوم غدا وحتى نقول نو فو اريتي، لا ستوب لي غا، خاصني نمشي نقدر نتحول ندير داكشي اللي خاصني ندير. و دوبي جو سوي كونطونط، واخا مازال ما قاديتش الدار كيف قلت لكم في لا فيديو اللي قبل، ولكن بيتي ا بيتي كلشي كيتصاوب وكلشي كيتقاد. لي في ايكوتي جي في لو تور، قلت لكم كاع داكشي كنت باغي نقول لكم، كاع الحوايج اللي اكتشفتهم في 2017. ما درت لكم حتى شي حاجه د المكياج حيت ما اكتشفت حتى شي حاجه د اوف في 2017. نتمنى لا فيديو تكون نفعاتكم، نتمنى تكون عجباتكم، ونتمنى تخليو لي لايك والفيدباك ديالكم في لي كومونتير، وتتبعوني في لي ريزو سوسيو. بيزو